السلام عليكم ورحمة الله، كيف دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو. اثمنه مناسبه، تسهيلات في الاداء وبدون ربا، كيف ما كتبغيو نتوما وكيف ما كيبغي العديد منكم. مرحبا بالناس الجداد اللي انضموا للقناة، ومرحبا بكم كاملين اللي اول مرة كيشوف القناة. ما تبخلوش علينا بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. واللي كيشاهد القناة لاول مرة وعجبو المحتوى وبغى يستافد من جديد في العقارات في مختلف المدن المملكة، راه كيكونوا عروض مدن محدودة وتخفيضات وهميزات باش تقدروا تستافدوا منهم. اشتركوا وفعلوا الجرس وبارطاجوا مع الاهل والاحباب، وشكرا لاي واحد كيدير تعليق زوين، وحتى اللايكات كتحفزني وتتشجعني باش نزيد نبحث ونقلب على الجديد في مختلف المدن المملكة. اليوم جبت لكم عروض زوينة بزاف، تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، غادي نعطيكم جميع المعلومات، ارقام الهواتف وال localisation ديال كل مدينة من هاد المدن اللي غادي نقدم لكم. نبداو الفيديو ديالنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اول عرض هو هذا اللي كتشوفوا معايا، شقق غزالين بدون ربا، كتسبق النص اللي هو 50%، والباقي كيبقى لكم بلا فائدة، يعني بدون زيادة. الثمن ديالهم 17 مليون فقط، يعني كتسبق 8 ديال المليون ونص، والباقي كيبقى مصارفه مع الشركة بلا زيادة. الاسم ديالها الابرار. الشقق اللي عندهم غزالين كيف ما كتشوفوا، فيها من 2 حتى 3 ديال الغرف. نتوما كتشوفوا معايا الشقق النموذجيه ديالهم، غادي نخلي لكم حتى الموقع ديالهم، كاينين في مدينة سطات. غادي نخلي لكم الموقع ديالهم بالضبط فين كاينين مع الارقام ديال الهواتف باش تواصلوا معهم ويعطيكم جميع المعلومات، شنو المتوفر عندهم والطوابق، ويجاوبوا على جميع الاسئلة ديالكم. بالنسبة للشقق كاينين في مدينة سطات، فيهم 2 حتى 3 ديال الغرف وصالون، وعلى بعد دقائق قليله من وسط المدينة، والثمن ديالهم 17 مليون، وقريبين من جميع المرافق الضرورية. كاينه مدرسه، كاين جامع، كاين حمام، والعديد من المرافق اللي غادي تحتاجوها. خليت لكم هاد الارقام باش تواصلوا معاهم ويعطيكم مزيد من المعلومات. واللي غادي يسول على الموقع بالضبط، راه كاينين في طريق ولاد سعيد، قريب من الحي كمال، على بعد 700 متر من وسط المدينة. الرقم ديالهم واللي ظهر في الشاشة، تواصلوا معاهم غادي يجاوبوكم على جميع الاسئلة ديالكم، وإلا ناسبكم غادي تمشيو لعين المكان وتاكدوا. نمشيو نشوفوا العرض الثاني، شقق ب20 مليون، فيهم 2 ديال البيوت، صالون، séjour، وقرابين من جميع المرافق بحال المدرسة، الصيدليات، المحلات التجارية، وحتى l'autoroute. المشروع كاين في مدينة الجديدة، اللي بغى يستافد خاصو ما يكونش عنده الملك. والشقق جاو في عمارة فيها 4 ديال الطوابق وسفلي، اما تجاري او سكني. كاينه مدرسه خاصة ثانوية، حمام، وقاعات رياضية، مساحة من 58 حتى 60 متر carré. كلما زادت المساحة زاد الثمن شوية، والتسليم فوري، يعني كتشوف الشقة تتعجبك تقدر تدخل تسكن direct. العنوان طريق مراكش، قريبه من محطة افريقيا. اي تساؤل تواصلوا مع الارقام اللي خليت لكم. عندهم الفيسبوك، الانستغرام، الواتساب، ولكن ضروري تمشيو تشوفوا المنطقة بعينكم وتشوفوا واش كتعجبكم. نمشيو نشوفوا العرض الثالث، شقق ب 28 مليون مع الدعم ديال 10 المليون، يعني الثمن النهائي كيبقى غير ب 18 مليون. العمارات فيها 3 ديال الطوابق وسفلي تجاري او سكني. مشروع تابع لشركة البركة وكاين في ليساسفة الدار البيضاء. الشقق كيتكونوا من 2 ديال الغرف وصالون، وحتى 3 ديال الغرف وصالون. اللي مهتم يتواصل مع الارقام اللي عطيتكم، راه عندهم حتى الواتساب وصفحات على الفيسبوك. سبق ليا بارطاجيت معكم المشاريع ومناطق اخرى. الشقق واجدين للتسليم، غير سيروا وشوفوا واش عجبتكم المنطقة. ما كاين ما احسن من تمشيو وتشوفوها بعين المكان. كاينين عروض اخرى في مدن مختلفة مع تخفيض زوين، غادي نبارطاجيه معكم. اللي شفت الاقبال على بحال هاد المشاريع. غادي نشارك معكم بعض المشاريع اللي جداد باقيين في طور انجاز. غادي ندوزو الشركة الثانية اللي عندها عروض باثمنه مناسبه. كيف ما كتبغيو، عندهم شقق غير ب 12 مليون، فيهم صالون، جوج ديال الغرف، مطبخ وحمام، وكاينين في مدينة مكناس بالضبط في مشروع سميتو ويسلان. عندهم كذلك دوبليكسات من جوج ديال الطوابق ومستافدين من الدعم، والثمن ديالهم غزال. ضروري partager معكم هاد العرض. بالنسبة لهاد الدوبليكسات عندهم في 3 ولا 4 مدن كيف ما غادي تشوفوا معايا في الفيديو، تبعوا معايا مزيان. بالنسبة للدوبليكس فيه جوج ديال الطوابق، 4 ديال الغرف وجوج ديال الحمامات، يعني دوبليكس غزال. جبت لكم الدوبليكس نموذجي ديال الشركة في مدينة أخرى، حيت المشروع باقي في طور البناء، وإن شاء الله منين يوجد غادي ن partager ه معكم. المهم نفس الشركة كدير نفس ال finition، تابعين الشركة ديال الضحى، وكاينين في مدينة مكناس. نتوما كتعطيو 20 مليون فقط، زيادة على 10 ديال المليون ديال الدعم. طبعا إلا كنتو غادي تستافدوا من الدعم وما كانش عندكم السكن وما سبقش لكم استفدتوا من شي دعم قبل، سواء شقق السكن الاقتصادي ولا بقع اقتصادية. هنايا كتشوفوا معايا الدوبليكس مكون من جوج ديال الطوابق، 4 ديال الغرف، مطبخ وجوج ديال الحمامات. همزة غزالة. ونتمنى هذا العرض يتعمم في كل مدن المملكة، حيت بزاف ديال الناس كيبغيو السكن بجوج ديال الطوابق، فيه صالون لتحت، بيت معاه، وكاين حمام، والفوق كاين 3 ديال الغرف وحمام، غير ب20 مليون، زيادة 10 ديال المليون ديال الدعم. اسم ديال المشروع هو مشروع الزهور، مشروع جديد. الرقم ديالهم هو 05 22 34 34 35. جبت لكم شقق اللي عندهم 12 ديال المليون، وجبت لكم دوبليكسات، يعني تختاروا اللي يناسبكم او اللي يوافقكم على حساب كل منطقة. تواصلوا معاهم يعطيكم localisation بالضبط في مدينة مكناس، ويجاوبوا على جميع الأسئلة ديالكم. كيف ما قلت لكم عندهم دوبليكسات في مدن مختلفة وعندهم عروض مناسبة بزاف. ما تنسونيش باللايكات والاشتراك في القناة باش تبقاو توصلوا بالجديد، حيت اللايكات تتحفزني، تعليقات إيجابية كذلك. المهم غير تواصلوا معاهم غادي يعطيكم جميع المعلومات ويجاوبوا على جميع الأسئلة ديالكم. نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وفي انتظار فيديو جديد إن شاء الله، مشاريع جديدة وتخفيضات وميزات جداد. ما تنسونيش باللايكات، راه ديما كنقولها لكم باش ما تنساوش، حيت كاين اللي كينساها. وكذلك تعليقات زوينة وال partage مع الأهل والأحباب. والسلام عليكم، إلى اللقاء إلى فيديو لاحق إن شاء الله.